عسلامة الناس الكل، اليوم باش نحكيو على ال régression. كيما نعرفو donc ال régression هي زوز انواع، عندنا régression simple وعندنا régression multiple. باش نحكيو على régression simple وتحديدا simple linear regression. donc اللي ما عندوش فكرة على ال régression donc تنجمو تلقاو في الفيديو هذايا نفسر فيه عن machine learning et cetera، donc تاخذوا شوية حاجات. donc اول حاجة نحلو ال notebook نتاعنا. donc نمشي وين انا عملت dossier فيه ال data متاعي اللي هي تتلقاوها في ال description. donc وين فيه salary data.csv، نعملو new notebook Python 3، نجيو لهنا ونسميو par exemple simple linear regression. alors اول حاجة نبداو بها هي باش نمبورتيو les bibliothèques نتاعنا. اول bibliothèque باش تستحقولها هي Pandas. voilà donc les bibliothèques نتاعنا خليه يرن على روحو. donc الحاجة الاخرى اللي باش نعملوها donc اللي هي ثاني étape باش نقراو ال data نتاعنا. donc tout simplement بال commande هذيا نسميو ال data نتاعنا dataset. ثالث حاجة نحب نشوفو dimension نتاع dataset نتاعنا. tout simplement نعملو dataset point shape. donc يقول لي اللي عندك 30 lignes deux colonnes، d'accord. باهي x égal dataset كالعادة point iloc. راني وكالعادة تو هاكا نتسميو ردينا donc les valeurs نتاعنا en valeurs. باهي هي تخلينا نعملو description لل dataset نتاعنا. dataset point describe نعملو هاكا. donc باش يعطيني ال dataset شنيا فيها، راكم قاعدين تشوفو. donc نجمو زادا tout simplement نشوفو ال dataset نتاعنا dataset point head. نشوفو عندي غلطة لهنا normalement، sinon هكا تتعدى ça va جو عليه. donc هكا تو donc عرفنا كيفاش نشوفو les données et cetera. donc ال partie الاخرى donc توا باش نعملو خلينا نصورو donc les données نتاعنا. هي خلينا نصورو باش نستعملو كالعادة ال bibliothèque نتاعنا اللي هي Matplotlib. donc ساهل ياسر. donc نعملو dataset كالعادة الاسم point plot point scatter. scatter باش يصور les points تو نشوفوهم. donc شنو باش نعطيه؟ باش نعطيه ال x اللي هي خلينا نسميوها اللي هي years experience، وباش نعطيه ال y اللي هي salary. وحاجة أخرى donc نجم نزيدوها نعطيوه ال couleur نتاعهم ونقولو نحبها red. voilà donc هكا باش يصور لي les points اللي عندي الكل كيما قاعدين تشوفو فيها. donc لهنا اللي هي l'expérience par an ومع ال salaire نتاعها. donc بعد ما صورنا les données نتاعنا donc باش نجيو باش نشوفو الموديل نتاعنا. mais قبل ما نشوفو الموديل نتاعنا donc باش نعملو split واللي هي division نتاع ال dataset نتاعنا، ال partie training وال partie test. alors من بعد ما خذينا الموديل نتاع sélection نتاعنا. Donc tout simplement باش نجيو نتابيو ال commande هذيا وهكاكا باش يقسم لنا les données نتاعنا، d'accord. Donc هكا نكونو كملنا ال partie نتاع division نتاع les données نتاعنا، عطيناه ال x train، x test، y train، y test، وخذينا ال test size نتاعنا اللي هو un tiers، d'accord. Donc توا نجيو باش نمبورتيو الموديل نتاعنا، يعني باش نعملو fitting لل modèle نتاعنا. Donc tout simplement نعملو from scikit-learn كالعادة learn.linear model ونقولو import. Donc من بعد ما امبورتينا donc ال bibliothèque نتاعنا linear regression، donc باش نجيو نعملو création نتاع l'objet نتاعنا باش نسميو regressor كيف هكا égal linear regression، نقولو كيف ما هكا باش يقرا normalement هكا، سامحوني LG كيف ما هكا، وهكا باش يعمل création تاع l'objet نتاعنا. توا نجيو بسهولة تامة نجيو نهزو ك l'objet اللي صنعناه ونعملولو fitting dot fit ونعطيوه ال x train وال y train، هكا يترينا على روحو ونسميو y pred égal اللي سميناه donc regressor dot predict، وباش نقولو بريدكتيلي x test. عندنا غلطة صغرونة هذيا normalement هاكا. Donc عملنا ال prédiction نتاعو. توا باش نجيو نعملو visualisation لل training test نتاعنا. Donc باش نستعملو ال bibliothèque matplotlib. واخر حاجه نقولو show، وهكا تكون محليها. Donc التصويره نتاعنا جوها باهي. هذه لل partie نتاع training set. Donc فيسع فيسع توا نعملو visualisation لل partie نتاع test set. Donc ماهيش بعيده برشا وكالعاده. Donc plt dot scatter نعطيوه ال x test نعطيوه ال y test ونقولو color كالعادة، مرة نعطيوه red كالعادة، من بعد نقولو plt point plot نقولو x test y pred مثلا virgule color قال نقولوا له blue، ونجيبو كالعادة الفازات نتاعنا اللي عملناها من بكري ونشوفو التصويرة نتاعنا بالفازة الجديدة. Donc finalement كملنا ال simple linear regression. ان شاء الله تكونوا فهمتوا حاجة وهكا وعرفتوا تمانيبيوليو Python. Sinon باش تلقاو ال lien GitHub نتاع ال repo هذايا. Donc n'hésitez pas باش تكتبوا اي مشكل عرضكم والا اي اقتراح نتاع فيديوهات اخرين.